هذا الوضع اللي يصير وقاعد يصير كل يوم، مش كان معايا انا بركة، مع برشا من الناس. Bon, braquage، نتسرق في centre-ville، في قدام وزارة السياحة، قدام بنوك، قدام داخلية، قدام نعرف شنو. حاكم فاش يعمل؟ فاش يخدم؟ À savoir، الله أعلم. سيدي عنف كيما هكا، يحاولوا يبراكوني juste على خاطرني bon مثلي. نمشي للمركز، يقعد سيادته هو يفطر ساعتين، ما نعرفش علاش، juste باش يعمل لي المحضر، باش يعطيني تسخير. Bon, est-ce que هذا وضع في البلاد قاعد يصير ولا شنو؟ Juste نحب نفهم. ندخل المركز نشكي، سيد موقوف. نزيد نتعرض انا للعنف، بوليسي يضربني، يهبطني من شعري، كركرني في القاعة بالمشط على وجهي، يزيد على الكاميرا على مرمتي. شوفوا وجهي كيفاش. هذا الوضع اللي يحكيوا عليه في البلاد؟ هذا الامن؟ هذا الامن اللي يحبوا عليه؟ انا هو امن تحبوا عليه؟ يعن بوكم وبو الامن معاكم، يعن بوكم وبو الامن معاكم. Bon، مش ما نكونش ظلمت برشا عباد، حاشا شويه، bon، ما يستاهلوش بالحق خاطر قاعدين يخدموا هكاها، pas plus. هذا هو الوضع في البلاد، ديما نتعذبوا، يضربني juste على خاطرني مثلي، pourtant اللي انا قاعد مشكيه، اللي انا المتضرر. شنو المشكل اللي عنده هو contre المثلية؟ شنو هو؟ انت امني ولا savoir عليك سلفي ولا شنو انت؟ كي انت سلفي، كي انت ما تعرفش تحكي تتصرف معناتها كبوليس، برا امشي شد داركم خير. اش قاعد تعمل في centre-ville؟ اش قاعد تعمل؟ شد في مركز، شد قدام وزاره وقدام عرفت شنو، أه؟ ولا تقسموا معاهم خاطركم سراق كيفهم، سراق زايد، كمشة سراق، كمشة خمج، كمشة همل. تو عليكم وعلي حطكم غاديكا.